بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بمواقع وإنه لقسم لو تعلمون إنهم لقرآن كريم كتاب مكنون سبحان الله لا يمسه تنزيل من رب العالمين أفمن هذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين وأما إن كان
المكذبين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل لحميم وتصليحة جحيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين إن لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم.